همزة ألف باء تاء ثاء ثاء جي عطشين جي ما اقولش جيم لا جيم حاء ما اقولش حاء لأنها مركب حاء ها خاء ما اقولش خاء دال ها اختار اللي عليها نقطة ايه؟ ذال ها راء زاي ما اقولش ايه؟ زين ما اقولش زين خلاص؟ نقول ايه؟ سين اسمها سين ودي اسمها اختها الشين كل واحدة لها اخوات يعني الباء والتاء والثاء اخوات الجيم والحاء والايه والخاء اخوات ونقول عليهم متشابهات في الكتابة الحروف المتشابهة في الكتابة اللي هم الاخوات الباء والتاء والثاء الجيم والحاء والخاء الدال والزال اخوات راء زي اخوات سين شين اخوات صاد ما تنكتبش صاد هقول لك ازاي بتتكتب صاد خلاص ضاد وبتقلقلي الحرف الاخراني ضاد ماشي طاء ظا يبقى انا عندي الثاء طلقت حرف الثاني لانه حرف الاسوي عندي الزال ذا عندي الظا يبقى برضه ايه طلقت حرف الثاني يبقى دي الثلاث حروف الاسويه دي بعد كده هندخلها في انواع الحروف وبعد كده ايه ما اقولش عين اقول عين زي ما بتنطق في القران هو ينفع نقول عين نقول ايه عين طيب غين ها فاء قا شايفه ده حرف من الحروف المفخمه وهنبقى عارفين برضه الحروف المفخمه ايه قاف تمام هنا كاف لام ميم نون هاء واو ياء يبقى دي اسماء الايه الحروف اللي احنا اتفقنا عليها اسم الايه لكل اي حرف يعني انا دلوقتي لو خدت اي حرف هقول مثلا دي اسمها ايه هقول دي اسمها ايه على التاء مثلا اسمها ايه ما اعملش اسمها واقوم عامل لي كده لا ده شكلها يبقى هعمل ايه هعمل تاء خلاص طب انا عايزه الصاد ما اعملش الصاد كده لا هكتب صاد طب انا عايزه لام طب انا عايزه الميم ما اعملش الميم كده لا هتبقى ميم طب انا عايزه الضاد برضه نفس الحكايه عايزه السين اهي سين وهكذا الشين وهكذا الكاف الف ها الهمزه دي ما اقولش ايه همزه لا اسمها ايه همزه خلاص وهكذا طب لو نون اهو نون طب لو هاء خلاص لو واو اها طب راء وهكذا عايز التصوير الصغير طب عندي ازاي ازاي خلاص ايه كمان خلاص كده احنا خلاص القاف واختار الايه الفاء تمام وقلنا الخاء خاء واختار الحاء والجيم وهكذا يبقى الان الاسماء يبقى اللي انا كده ده كله اسمه ايه اسم الحروف ده التوتال اللي احنا هنتكلم عنه سواء ينفع صغير ولا ايه كبير يبقى خلاص عرفنا اسم لكل ايه حرف عرفنا الاسماء الحروف اذا لما اقول للطفل يلا ده اسمه ايه ما تقومش حاطه لي الحرف ما تحطليش بقى ايه شكله اسمه يبقى ايه اسمه زي ما انت اسمك احمد واسمك خالد واسمك منى واسمك كذا يبقى ده اسمك ما ينفعش اقول لا اسمك ايه اقول القصيره او الصغرى او لا اسمك ايه يبقى هو برضه ليه اسم كده خلاص يبقى لو انا طبقت مثلا على الباء على حرف مثلا ايه الباء مثلا وهندي مثلا عليه ونقول ايه الاسم بتاعنا ايه الاسم بتاعنا هندي مثلا على واحد مثلا حرف واحد اهو